كيفكم يا متابعين حلوين؟ هلا بدنا نجرب مثل ما بقول لكم انا البسطة هي اكلتي المفضلة. خلينا نجرب هلا الكعكات مع الحليبات، تمام؟ هي خلينا هيك نصفيها هيك، طبعا مع الحليب حطوا سكر مشان تطلع حلوة يا حلوين. هيك بتجيب هي هلا بتحطها هون، خليها هيك تتغمس يعني هيك تمتص الحليبات. المهم هو هذا الكعك ليكو قد قده كثير صغنون كثير حلو كمان، انا بحبه الصراحة انه صغير وسموليتا. بحطوها هون تمام، وهيك وهيك، بحطوا لكم شي 4 مشان ما تتعبى هي، بتساووا هيك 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 تمام. بعدين بتكمشوا هيك بتشيل كثير طيب الصراحة، وأنا بنصحكم كثير إنه تجربوها. كمان اللي بيحب يعرف شو المكونات تبع هي البعض يعني، بس هي مكونات سحرية يعني. هي عبارة عن محلب وحليب وزبدة، تمام؟ ويعني هي كثير الصراحة كثير أنا بحبها، وبتمنى منكم إنه تجربوها، واللي ما جربها كمان مرة راحت عليه. مع السلامة.